حجم المعرفة في هذا العصر أوسع من أن يتم نقله للطلبة عبر الأساليب التقليدية. نعيش اليوم ثورة تقنية رهيبة وتقدماً علمياً يفوق ما كان يسمى سابقاً الخيال العلمي، تتعاظم فيه المعرفة بصورة ليس لها مثيل عبر التاريخ. قبل عام 1900 كانت المعرفة تحتاج إلى ما يقارب قرناً من الزمن حتى تصل إلى الضعف. ما بعد الحرب العالمية الثانية تتضاعف المعرفة كل 25 سنة، أما مع انتهاء السنوات العشر الأولى من القرن 21 فإن الأمر أصبح أكثر تسارعاً وأكثر تبايناً بين التخصصات.